السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم عندنا طريقة لاختراق فيسبوك 2016. تلاقاو. قبل ما نبداو بغيت غير نشرح لكم بالله الحلقة ديال اليوم ماشي الاختراق ولكن للحماية بالدرجة الأولى. غادي نشرحوا لكم الطريقة ديال الاختراق والحماية منها. قبل ما نبداو غادي نشرحوا الحماية هي الأولى. أول حاجة غنمشيو لبارامتر دو كونت، نمشيو للسيكوريتي ونأكتيفيو ابروباسيون دو كونيكسيون. غادي يوصلنا واحد الكود غادي نأكتيفيو الكونت ديالنا، وهكا اي واحد حاول يدخل الكونت ديالنا غادي يصيفطونا في ميساج اس ام اس. ولينا كنسمعوا بزاف هاد الايام بلا الفيسبوك يطور خوارزميه النشر في الصفحات، فيسبوك يطور خوارزميه اختراق حسابات الفيسبوك، فيسبوك يطور ولكن هادشي كامل نسينا بلا نقطه الضعف ديال الفيسبوك في القوه ديالو. كيفاش؟ هو ان اداره الفيسبوك كل ما عقدت الامور كل ما كتتيح لنا فرصه للاختراق. هادشي اللي غادي نشوفوه دابا. عندنا جوج ديال الطرق، طريقه كتحتاج شويه ديال الذكاء وطريقه ما كتحتاجش الذكاء نهائيا. نبداو بالطريقه اللي ما كتحتاجش الذكاء. الطريقه هي كالتالي: كل حساب فيسبوك عنده رقم هاتف خاص به. هادشي اللي تصرحات به الاداره ديال الفيسبوك، قالت بلا كل شخص حول العالم عنده سمارت فون، بما انه عنده سمارت فون عنده رقم هاتف محمول. حنا خاصنا ناخذوا داك الرقم ديال الهاتف المحمول يولي ديالنا باش نقدروا ندخلوا الحساب على الفيسبوك. كيفاش غادي نديروا؟ الطرق هي كالتالي: اولا غادي تدخل البروفايل ديال الحساب اللي بغيتي تخترقه، غادي تدخل المعلومات وغادي تاخذ رقم الهاتف اللي كاين في المعلومات ديال البروفايل. ثاني حاجه غادي تمشي عند شركه الاتصال المكلفه وغتقول لهم بلا هذا الرقم الخاص بيا انا غير ضاع ليا. ثاني حاجه غادي يعطوك استماره غادي تملأها، غدير الملحقه الاداريه وغادي تليغاليزيها. رابعا غادي ترجعها لشركه الاتصال المكلفه وغادي تعطيهم 60 درهم مغربيه، 60 درهم مغربيه، وغادي يعطوك رقم الهاتف اللي طلبتيه. خامس حاجه غادي تركب البطاقه السيم في الهاتف ديالك وغادي تحاول تكونيكتا بالبروفايل اللي دخلتي ليه وغادي دير مود باس اوبليي وغادي يصيفطوا لك الكود في النمره الجديده. اما عن الطريقه اللي كتحتاج شويه ديال الذكاء هي كالتالي: غادي ندخلوا البروفايل، غادي ناخذوا الاي دي ديال الفيسبوك اللي بغينا ناخذو، غادي ديكونيكتاو، ومن الاحسن نديروا نافيغاسيون بريفي. غادي ندخلوا الفيسبوك نعاودوا ندخلوا داك الاي دي في لو نون ديوتيليزاتور اولا الام اس ان اولا رقم الهاتف. من بعد غادي دير كونيكسيون بلا ما تعمر لو مود باس، كونيكسيون مره اخرى، كونيكسيون مره اخرى، كونيكسيون مره اخرى، يعني 3 ديال المرات. غادي يطلبوك واش هذا الكونت خاص بك انت، غدير وي سي موا. من بعد غادي تنباشق لك واحد الصفحه اخرى غدير غينيسياليزي لو مود باس. غادي يعطوك خيار انه يا اما يرسلوا لك الكود في الهاتف اولا في الام اس ان الخاص بك. كاين خيار ثالث هو بالزرق اللي كتشوفوه دابا، غادي توركوا عليه وغادي يقول لك عطينا لادريس الجديده ديالك. غادي تعمر لادريس اولا رقم الهاتف وغادي يعطوك واحد الكيسيون سيكوريتي. 70% من الحسابات اللي حاولنا اننا ندخلوا ليها في المغاربه، واتكلم عن التجربه ديالي مع المغاربه، لقينا بلا كيدايرين سؤال واحد هو اشنو سميت المدينه اللي تولدت فيها الام ديالك. غالبا كنلقاو اسم المدينه في ابروبو في لي زانفورماسيون ديال البروفايل، يعني الا كانت بني ملال اولا كانت رابا اولا كانت ورزازات كازابلانكا كدير الخيار وعندك الحق في 7 ديال الخيارات. من بعد ما كطيح في المدينه الخاصه به كتاخذ النوفو مود باس، كتعمر النوفو مود باس الفوق والتحت. خاصك تصبر اكثر من 24 ساعه باش تقدر ان الفيسبوك تاكد من الهويه ديالك وغادي يمكن لك انك تدخل الحساب على الفيسبوك. ما تنساوش تلتحقوا بنا في الصفحه ديالنا على الفيسبوك وديروا اشتراك في القناه ديالنا على اليوتيوب باش يوصلك كل جديد. بغيتي تشوف فيديوهات اخرى كليكي هنا. السلام عليكم.